السلام عليكم، أنا إسماعيل من شركة فور سيزون. اليوم أنا في منطقة بيشكتزو بصور لكم أراضي اثنين، واحد مطل على البحر، واحد يعني قريب عن بعض. المساحة 420 متر مربع والثاني 420 متر مربع، بإطلالات حلوة مباشرة على البحر، أسعارها ممتازة جدا وإن شاء الله حيعجبكم إن شاء الله. هذا هو الأرض 417 متر مربع أمام البحر زي ما انتم شايفين. بتصير فيلا، بتصير عمارة زي ما انتم تبغوها. مساحة مسطحة أمام البحر، على طول البحر أمامنا. هذا هو المساحة، يعني الأرض مسطحة. منطقة حلوة أضجك اسمها في منطقة بيشكتزو. طبعا في وجهنا في فيلا كثيرة، طبعا شركة عربية مسويها. وهذا هو المنطقة، يعني الأرض ممتازة جدا بسعر حلوة، بلاش يعني بسعر بلاش زي ما انتم شايفين الأرض. أمام الأرض طبعا الخط موجود، الخط السريع على طول. الخط الثاني نحن في داخل المجمعات الفيلل. هنا كل الناس يملكوا عندهم فيلل. هذا هو على طول الشارع الثاني، على طول الشارع الرئيسي. دحين بطلع بوريكم اياها. هذا هو الفيلا نفسها، وهذا هو الشارع زي ما انتم شايفين. هنا كلهم طبعا الناس الراقيين عندهم فيلل. شوف كلهم عندهم ارض فيلل، بيسووا فيلل ويسووا مزرعة صغيرة زي ما انتم شايفين. هذا هو الخط، والبحر هنا على يدنا اليسار الشاطئ 100 متر بالكثير، 150 متر بالمشي، يعني قريب جدا، دقيقة دقيقتين البحر. وهذا هو الطريق. طبعا كل الناس هنا عندهم فيلل. الأراضي زي ما انتم شايفين، منطقة راقية وهادئة. طبعا الخدمات، السوبر ماركت على طول أمامنا تحت، وفيلل كثيرة في واجهة أمامنا كمان، يعني منطقة مخدومة يعني. هذا هو البحر أمامنا على طول، قريب يعني 100 متر 150 متر وانتم في البحر. المنطقة راقية ومخدومة وحلوة، الناس اللي فيها راقين يعني. هذا هو الأرض الثاني 420 متر مربع، نفس المساحة اللي الأول. هذا هو زي ما انتم شايفين أمامنا. شوفوا في حديقة، مسبح وألعاب أطفال، ومسبح ألعاب مسبح، يعني زي ما انتم شايفين واجهة أمامنا. هذا هو الأرض. شوفوا هذا هو البحر أمامكم، البحر على طول. وهذا هو الفيلل اللي بالوجه، مجمعات الفيلل الجديدة، هو في قيد الإنشاء لسه. وهذا هو الأرض زي ما انتم شايفين. طبعا الأرض تقدروا تبنوا فيها عمارة، تقدروا تبنوا بها فيلل. هذا الشيء راجع لكم زي ما انتم شايفين. المنطقة راقية، وهذا هو الشارع الخط على طول عند العمارة. وهذا هو البحر، وهذا هو المسبح والألعاب أطفال وفيلل أمامنا، وخط السريع زي ما انتم شايفين، السيارات رايحين وجايين، خط السريع. وهذا هو الأرض، وهذا هو البحر أمامنا. يعني الأرض ممتازة جدا، منطقة حيوية وراقية، يعني منطقة راقية. الناس اللي عايشين بها راقية، كلهم عندهم فيلل وزي كده زي ما انتم شايفين. أتمنى إن شاء الله الأراضي اللي بنصورها ينال على إعجابكم، ولا تنسوا الاشتراك في القناة، والجايات تكون أفضل إن شاء الله.